السلام عليكم متابعين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم يا ربي تكونوا دائما بخير وعلى خير، احسن صحة جيدة يا ربي ان شاء الله. اليوم جبرتوني طالعه نجيب التراب باش نكمل على الفران ديالي ان شاء الله يا ربي. هذه هي المطعه اللي باش نجيب منه التراب. انا غنوصل المطعه اللي غنعلي به التراب، بعد نوري لكم ان شاء الله. عرفتوا هذا المطعم هذا فيه المنظر كيحمق والله العظيم، واحد الراحة يا سلام. شوفوا تبارك الله الجبل والغابه والريحه الغابة، يا سلام. وهذا هو المطعم اللي غادي نجيبو من التراب. كاينين الدوم. ما باقينش الدوم لبسو اصلا. شكون اللي عجبو الدوم؟ وريلي. وهذا هو الموضع اللي غنوليو منه التراب باش نكملوا الفران ديالنا ان شاء الله. شوفني شوفني العيال جابوا الشكاير وبقاو يترسبوا بيهم. هي الايام الصغيرة. وهذا هو التراب اللي غنوليوه باش نكملوا الفران ديالنا. المهم ملي جينا جبرنا واحد الغار هنايا، صافي ما تكون هنايا شي حي. والله الا هنايا شي حاجة. وعاد التراب شو هذه هي غربله شي حيه، غربله واقيلا وقعت واحد الباب. شكون كيعرف شنو هادي؟ وهادو الشكاير اللي غنعمروهم بالتراب من بعد باش نجيبو يجي شي triporteur يجيب لنا التراب موتور. بسم الله على بركة الله. قل بسم الله. قلتي بسم الله؟ رد بالك مع ذيك الغرب. يا بسم الله. هيا. جبت الشكالة وعاد حالي. كل شيء 40. شي 50. ما جبتيش البالا؟ اهلا. انا نحفر لك. طبعا احنا كنجبرها. لا حي حي حي. ديك شنو اسمك؟ لا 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 يقولوا ولاد الكرة. يا ربي وعاوننا. بسم الله وتوكلنا على الله. يا بسمك اللهم وبحمدك. اش اش طلقني انا كنعمل. زيد يلا. دابا بحال بيكو كنزور بحال بيكو، والله انا ما كنحسب. شو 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 ديك العين. ماما وعلاش ماشي ياكلونا؟ شكون هما؟ وهادو هما الشكاير ديالنا اللي عمرنا بالتراب. دابا ان شاء الله يا ربي حتى الغد ليه ان شاء الله الا كتب الله، بعد نطلعوا من موراهم. مازال شوية التراب تماك صافي، من بعد حتى نطلعوا من موراهم نعمروه في الشكاره ان شاء الله يا ربي.